السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة يمنى الساهل. كنتمنى ان شاء الله تكونوا كتشاهدوا هذا الفيديو نتوما بصحة جيدة وبخير وعلى خير. يعني بحكم الظروف اللي كيعيشها العالم وكتعيشها بلادنا، كنتمنى من الله يرفع علينا هذا الوباء، وان شاء الله ترجع الامور كما كانت، وكنتمنى ربي يحفظ المسلمين فينما كانوا ان شاء الله. اذا يعني من خلال هادشي كامل، يعني بحكم اننا جالسين دابا غير في الدار، كنحاول ما امكن نديروا انشطه اللي ممكن انها يعني تحيدنا من الملل اللي كنعيشوه. ولهذا انا فكرت باش ندير واحد الوصفه ديال القرص، اللي كيكون يعني كيبغيو الوليدات بزاف للفطور او للكوتي. ولهاد الوصفه ان شاء الله غادي نحتاجو جوج كيسان ديال العنبه كبارين ديال الحليب، هنا حليب دافي، كاس ديال السكر، كاس ديال الزيت، ملحه، جوج معالق ديال الزبده، معلقه كبيره ديال الخميره ديال العجين، وهنا جوج معالق ديال الزنجلان، ومعلقه ديال البسباس اولا النافع. وايضا عندنا الطحين على حساب، يعني على حساب اللي غادي تحتاجوه. بحكم انا هنايا ضاعفت المقادير، غادي ندير كميه شويه كبيره. وعندنا خميره بيضاء ديال الفاني و بيكن باودر، خميره حمراء. اذا بالنسبه للدهن غادي نحتاج بيضه، وغادي نرش من الفوق، ولا غنزين بالحبه السوداء اولا الزنجلان على حسب الاختيار، كيبقى لكم الاختيار اللي بغيتو نتوما. اذا عندي هنايا الماء دافي. في حالتي لا غنستعمل هذه الكميه، الا ضفت يعني ما قدنيش الحليب على حسب الكميه اللي غنستعمل، غادي نضيف كذلك الماء. اذا غادي نبدا بسم الله على بركه الله. غادي ناخذ، بحكم انني غادي نعجن في العجانه، غنخدم هنايا هادو غنستعملهم من بعد. اذا غادي نبدا. اول حاجه غادي نوضع الزبده. اذا انا الطريقه اللي كنعتمد دائما هي انني كنوضع المكونات حتى كيتمزج مزيان مع الحليب، عاد ديك الساعه كنضيف الدقيق، يعني عكس يعني الوصفات الاخرى اللي كنوضعوا الدقيق عاد كنكملوا. غادي نوضع الخميره، غادي نوضع كذلك الملحه، ونوضع كاس ديال السكر سنيده، اذا غادي نحط الزيت جانبا، وغادي نخوي الحليب. هو كما قلت لكم الحليب عندي دافي من قبل، انا دفيته بحال هكا. غادي نحرك هاد المكونات انا مزيان. اذا نخليوها واحد 4 دقائق حتى 5 حتى كتخمر هاد المكونات هادي، مع بحكم درت الخميره غادي تخمر شي شويه. عاد ديك الساعه غادي نضيف الماء، ونضيف الزنجلان والبسباس، وديك الساعه نضيف ايضا كاس ديال الزيت، وعاد نضيف الدقيق. اذا من بعد دابا ما نسجمت ليا كاع هاد المقادير هادي، غادي نضيف الزيت كاس، ونحرك.
صافي. غادي نضيف 2 معالق ديال الزنجلان، غادي نضيف معلقه ديال البسباس، حنا درنا المقادير كامله. دابا نخلطو مزيان. غادي نوضع كذلك الدقيق، غادي نبقى نوضع الدقيق شويه بشويه، نبقى نخلط. كما قلت لكم غادي تشوفوا واحد القضيه نذكركم بها. انا ما عندي يعني كنضيف ايضا فيهم حليب البودره نيدو، نوضع حليب البودره، ولكن بحكم ما متوفرش عندي ما ضفتوش. نضيف واحد الكميه دابا اللي كنحرك. بحكم حتى تشوفوا معايا الطريفات ديال الزبده، بحكم دايره الجو خطفنا الحليب دافي ما دابتش، ولكن ماشي مشكل. ملي غنوضع في العجانه غادي كلشي ينسجم، كاع المكونات غتنسجم. كما كتشوفوا كيجيو رائعين في الحقيقه. حتى كما قلت لكم بحكم ما عنديش حليب بودره كيضيف كذلك واحد المذاق هائل للقرص. وانا ضافت الكميه، يعني نتوما تبغيو تصاوبوا غادي توضعوا نصف الكميه ديال المقادير. اذا حتى غادي كما شفتوا انا جمعت كلشي بالفويي. غادي نضيف دابا الكميه اللي غادي تخص ديال الدقيق، وعيني ميزاني غادي نحط في العجانه باش نسجم لي العجين. ومن بعد الا كانت شفت زعما العجينه جات شي شويه جاتني قاصحه، نخلي نضيف الدقيق. شويه. اذا غادي دابا العجينه اللي كتسجل ملي غادي تكون محصله على العجينه شي شويه، يعني ما تكونش قاصحه، العجينه ما تكونش قاصحه، تكون بحال اللي كنصايبوا تكون جايه شي شويه ديال المسمن كما قلنا. غادي نخليوها، غادي نغطيوها ونخليوها حتى تخمر، ومن بعد غادي ندوزو نكرتوها ونوضعوها في اللاطه، ومن بعد غادي نوريكم من بعد الشكل كيفاش غادي نصايبها ونضيف في اللاطه. غنضيف دابا واحد شويه ديال الماء، يعني انا الماء درتو غير احتياطا، يعني ربما يعني تقصح معكم العجينه ولا كيكون تضيفوه صافي. غنخليها دابا حتى تعجن. صافي دابا تعجنات.
اذا ملي جات العجينه غادي ناخذ هاد هنا عندي هذه كنخمر فيها تجبن فيها اي حاجه. غادي نزول العجينه نردها لهنا كما كتشوفوا كتجي بحال هكا. مكتجيش العجينه قاصحه يعني كتلصق لينا في الاصابع. صافي. اذا غادي ناخذوا شويه ديال الزيت غادي ندهنوها من الفوق بحال هكا وغادي نغطيوها ونخليوها حتى غادي تخمر مزيان. وديك الساعه غادي نشكلها كويرات وغادي نوضعها في الفرن. اذا بعد ما خمرات لينا العجينه هي كما كتشوفوا كتضاعف الحجم ديالها. عندنا هنايا انا جبت هنايا بيضه غادي نضيفوا عليها 2 معالق ديال الحليب نضربوهم مزيان وغنحتاجوهم للدهن. انا صراحه كتعجبني ندير الحليب حيت كيعطي داك اللمعان من الفوق للكرز. صافي غندهنو وغنجي نشكل. اذا هنا عندي الصفيحه اللي غندخل الفرن هي هذه. غادي ندير شويه ديال الزيت نجمع شويه العجينه باش تفش. كناخذ بحال هكا بحال هكا وكنشكل كريطات وغادي نحطهم على الصفيحه كما كتشوفوا. هكا خليو مسافه بيناتهم باش من بعد غادي يحتاجوا ضروري باش تنقرصهم واحد شويه. يعني بالنسبه اللي بغى يوضع لداخل الشوكولات يوضعو بحال هكا. بعد ما خدنا معايا بحال هكا غادي ندهنهم بحال هكا ندهنهم
نحطها مزيان جناب. نشوفو كي يكون هادي بحال هكا. غنبقاو نديرهم كامل حتى نساليهم ومن بعد غادي نرجعو. صافي كما قلنا من بعد ما دهنتهم غادي ندير عليهم. يعني كما قلت لكم الاختيار كيبقى لكم. شي وحدين غندير لهم الزنجلان باش كيتزينوا. صراحه انا تعمدت نكثر فيهم هاد الزرارع هادو، كتعطيو واحد النكهه زوينه وفي نفس الوقت كناكلو شي حاجه اللي هي يعني من السما وطبيعيه. الاخرين في التزيين صراحه في الشوفه كيجيو احسن بحبه السوداء، تكون مختلفه على الزرارع ديالنا لداخل. بحال هكا. صافي دابا من بعد ما غادي نساليهم، غادي نساليتهم دابا غنديرهم في الفران يكون سخون، غنقصو عليهم بالعافيه حتى يطيبوا على خاطرهم، ومن بعد نوريكم الشكل النهائي ديالهم كيفاش جا. كما كتشوفوا نخليو بحال هكا، غنديرهم من الفوق حتى كيطيبوا، من بعد نردهم من تحت باش يتحمروا ونطلقوهم على الشكل النهائي. شدينا هما هادو من بعد ما صافيتهم هادو هو الكرش ديالي كما كتشوفوا. ها هما هادو حمرتهم، انا حمرتهم مزيان كيجيو بحال هكا كما كتشوفوا، بحال هكا كيجيو مشفشين بحال القطن كما كتشوفوا معايا. غنخليوهم حتى يبردوا، كيتحيدوا بكل سهوله من اللاطه حيتاش ديجا كما قلت لكم دهنتها. غتخليوهم حتى يبردوا ومن بعد تقدموهم بالصحه والراحه. بحال هكا. اذا هذا هو الكرس اللي وجدت لكم اليوم، كنتمنى يعجبكم. وما تنساوش ديروا ليا جيم لاباج وديروا ابوني باش هكا يوصلكم كل جديد ديالي. كنتمنى لكم كل خير وان شاء الله تكونوا بصحه جيده، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.